اليوم جايين نتعشى بمطعم لبناني ارمني، مظبطين ال design تاعولا، ال recipes، بهاراتهم، تحابيشهم، اخبارهم كلها، الريحة بتشهي. خليه يبلش اكل. هذا شو؟ خروف محشي، تسقي بالصوص معلمه. لك اللحمة هليون، لحمه بتدب بالتم، كلكم هذا الصوص كوم تاني على القد جايبينها. هيدي كبه كرز، اختراع رائع والله، شغل مميز. بيعملوا لك صحن متبل extra، بيحطوا لك عليه فستق حلبي، بدك اكثر من هيك غنج، متبل سلاف. ظابطين الاداء على الليبرا. كيف طاووق، خلطه ارمنيه، النكهة مطلوب عليها كثير. الصحن الاقرب الى قلبي، راس عصفور الارمنيه. هلا اللي ما بيعرف انه الاكل الارمني كله بقلبه spices، مين بده تدخل؟ خيي وخيكم وابن عمي الاصلي ابو الديك بيجيب لقمة شو خماسيه الابعاد. هيك اللحمة مع لدعه الحر.